ازيكم يا شباب، عاملين ايه؟ معاكم حلقة جديدة من قناة ميجا جيمنج. النهاردة لعبة روبلوكس، ماب غريب كده هنهرب منها. وايه ده، ايه ده، ايه السجادة اللي عليها شكل دي؟ واحد نايم وحاطط زمارة في بقه. المابات يا جماعة اللي كلها روب وحلاوة. طبعا لو اول مرة تشوفني على القناة وحابب انك تنضم لقناة ميجا، كل اللي عليك انك هتنزل دلوقتي تحت، هتعمل لايك واشتراك للقناة وتفعل زر الجرس عشان تبقى من المتابعين حبايبي. يلا بينا نهرب كده، وهتلاقوا كمان في وصف الفيديو رابط الماب ورابط تحميل اللعبة، وهتلاقوا كمان رابط التيك توك لقناتي المفضلة لو حب ان هو ينضم معايا. يلا بينا كده بسرعة ونتفرج كده، هنجري ونروح فين. ايه ده، ايه ده، ايه طبق السلطة ده؟ انا هنط على ايه ده؟ ده فلفل رومي ده ولا ايه؟ النهار ابيض، ده انا بنط على فلفل. ربنا يستر كده. وايه ده، ايه ده، ايه ده، في ناس عطلانه. كنت هقع. وده ليزر ده، ليزر ده، ده يا جماعه انا لو لمسته هيفلقني نصين. لا، في حاجات غريبه كده، وفي فلفلات وخضار خلي بالك يا ميجا. طبعا لو اي حد يا شباب منكم حابب ان هو يشارك معايا ونلعب في اي ماب، يكتب لي بس الاي دي بتاعه في الكومنتات او التعليقات. ايه ده، ايه ده، ده في مواسير حاجات بتلف. انا عايز اشوف مين احرف، انا ولا انتو. يلا شاركوني بسرعه. الله الله الله، ايه ده، ايه ده، الحاجات الغريبه، في مواسير بتلف. ده انا لازم امشي عليها بسرعه. لف. طيب اجري بسرعه يا ميجا، انتهز الفرصه. اجري يا ميجا، اجري يا ميجا، ما توقفش. طيب الحمد لله هربت، والله العظيم كنت خايف اقع. ايه ده، امشي عليها. دي سرعه. هوبا، الله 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 الله. ايه السرعه دي؟ ايه ده، ايه ده، السلام عليك يا ميجا مجرم. ايه ده، ايه الفلفلايه دي بقى؟ اتفقناش على ده، بيقول لنا سحب. دي خواتم دي ولا ايه؟ شكلها مارشميلو حلويات. ده في نجفه. نهار ابيض يا جماعه، انتوا لو متفقين عليا مش هتعملوا فيا كده. واحده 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 واحده، هنشوف، هنمشي كده. شمال ولا يمين؟ يمين اقرب. ربنا يستر وما اقعش. السلام عليك. ايه ده، ايه الشرابات في الهدوم دي؟ انا شايف شرابات. وده ايه ده، شراب؟ لمسته. ايه ده، ده انا كده خسرت شكل كده، بقى ارجع بالاول ولا ايه؟ لا اهو الحمد لله. ده انا المفروض ما المس الهدوم دي. ايه الشرابات والتيشيرتات دي كلها؟ يا عم وانا دخلت محل هدوم ولا ايه؟ خلي بالك يا ميجا، وايه الشراب اللي اكبر مني ده؟ مش فاهم. ايه ده، مواسير؟ ايه ده، ده الراجل قاعد تحت، ده نايم. نهار ابيض، ده لو صحي هيبلعني. ايه ده، هو انا ينفع انزل امشي تحت ولا ايه؟ مش عارف، ربنا يستر. خلي بالك يا ميجا، اهرب بسرعه. ايه ده، فتحه نخش منها بسرعه، نط. ايه ده بقى؟ ده بيقول لنا دوس على الزرار ده. يا ترى ده زرار ايه ده؟ ده فتح لي حاجات. نهار ابيض، كنت هقع الحمد لله. وده ايه؟ ادوس هنا جامب. يا سلام، دي حلوه خالص اللعبه دي. ما المس بقى الالوان ديت شبه الليزر. ايوه، ناخد بس بالنا كده واحنا بننط. ايه ده، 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 إيه ده؟ حلو، ده بيقول لك دوس هنا ريست. ايه ده، وبعدين وايه المولل دي؟ ايه ده، احنا بنشيلها. طب اوديها فين؟ ده انا عشان اعرف اعدي لازم انزلها هنا. اعدي بقى؟ لا، ده انا لازم ارجع اجيب مولل تاني. انا عرفت، هم حاطين لنا اربع خشبات طوال عشان اعرف احطهم واعرف اعدي. بس ايه ده، دي صعبه قوي وهتاخد مني وقت كتير. يلا يا ميجا، مش مشكلة، ادي التانية، ادي كده بس نرجع تاني. شوف كده، ادي التالتة. لا، الموضوع شكله مطول قوي، بس عايز تشغيل دماغ كده وذكاء. طبعا زي ما قلت لكم رابط الماب ذات نفسه هتلاقوه في وصف الفيديو، تنزلوا تحت كده هتلاقوه هو ورابط القناة بتاع قناة التيك توك.
احط الخشب هنا. طبعا احنا المفروض نرجع عشان اخر واحده ولا ايه؟ هتجيبني؟ لا هتجيبني الحمد لله. طيب كويس. وده ايه دولت؟ ايه ده؟ وسع ايه ده؟ بنت زقتني وطلعت. يخرب بيتك انت سريعه قوي. ايه ده ايه ده ايه ده ايه ده؟ نط تاني نط تاني. الله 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 يا بيجا السلام عليك. بس البت جريت بسرعه ازاي كده؟ انا ما شفتهاش. ولا تفتكروا ان هي وقعت؟ طب واخره الحاجات دي ايه؟ انت ايه يا عم راجع ليه؟ يلا باي. ايه مش وقت تهرب بسرعه؟ الراجل هيجري ورانا ويمسكنا ويعلقنا. ايه ده بقى؟ هنروح فين؟ انا خايف انزل. اه الله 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 الله. ايه ده ايه ده ايه ده؟ السلام عليك يا ميجا. نهار ابيض، انا ضغط ضغط والله. انت كويس يا ميجا؟ شكله زي الفل. شوف بقى المرحله دي ايه ده. اه دي اكل، دوس عليها. خد يا عم عايز اكل. كل كده ميجا يلا دوس عليها. ايه ده؟ ده انا كبرت. ده ميجا كبر وبقى سريع. ايه ده؟ الله هوبا. السلام عليك يا ميجا. ده انا كبرت كده وطولت وبقيت شبه حاجه عامل زي فلاش الابطال الخارقين. اجري بسرعه، اوعى تقع يا ميجا. ما تيجي حد لا لا لا، اوعى تفضحنا قدام متابعين. ايه ده؟ ده يا عم ده انتوا بتضحكوا عليا. انا عايز شكلي لما يكبر. ايه ده؟ همشي على الخشب ده؟ يا نهار ابيض، ده الخشب بيتكسر. اجري بسرعه اجري بسرعه. الحمد لله الحمد لله. ايه دي؟ مرحله ايه دي؟ لا انا عايز اهرب، اخرج اهرب من المكان ده واخرج منه بسرعه. ترى الخشب ده هيتكسر ولا ايه؟ انا خايف امشي بسرعه. لا لا انا عايز اهرب. اهو في سهم اهو، واكيد ده باب الخروج. بيقول لي خد. ايه ده؟ خد جولدن. دي بندقيه. ايه ده؟ بندقيه. ايه ده؟ يا نهار ابيض. ايه ده ايه ده ايه ده؟ انا ما خدتش بالي. ده ايه ده؟ لا انتوا بتضحكوا عليا، في حاجه غلط. اتفقناش على كده يا ميجي. ايه ده؟ انا قلت باب الخروج. ادوس على ايه؟ عنكبوت حديدي كده بيدوس عليا؟ لا يا اخويا ما اتفقناش على كده. شوف بقى، خد البندقيه. هو ده احنا لازم نضرب. ايه ده؟ ده الدم بتاعه تحت اهو. يلا يا ميجا يلا يا ميجا، اوعى يا ميجا يلمسك. نقص من سحب اهو. ايه ده ايه ده ايه ده؟ اسود ده بيعمل ليزر، يعني بهرب منه وبيعمل. ده انا مش هرحمك، ده عنكبوت حديدي. ده انا عايز كذا واحد يجي يضرب معايا فيه، ده انا الواحد ما يكفيش. وايه البندقيه اللي هما مديها لي؟ ده انا عايز ارباجيه او دبابه. اضرب بسرعه بسرعه بسرعه. اجري بقى يا ميجا اجري يا ميجا. نهار اسود اتزنقت اتزنقت. وبعدين بقى شكله رخم قوي، لازم اتصرف. يلا يا ميجا ما تبقاش منك غير الجمجمة. هنشوف هنعمل ايه دلوقتي. احنا بقى المفروض ان احنا نعرف نهرب منه ونفضل نضربه لحد ما نموته. يلا ايوه يا ميجا ايوه يا ميجا، ما يلمسكش وتهرب من الليزر بتاعه. اه يلا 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 يلا، قربنا نجيب السحة بتاعته. الدم بتاعه بينقص، قربنا نجيب السحة بتاعته النص. يلا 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 تاني. اوبا يلا بسرعة. يا رب يا رب يجري ورايا يجري ورايا. انا عايز استخبى في مكان. اه نهار ابيض نهار ابيض. بسرعة اهو اديته واحدة. يلا يلا بسرعة يلا يلا بسرعة. السلام عليك يا ميكا وانت بتهرب منه. جبت الدم بتاعه النص. يلا قربت قربت اهو. خلاص هاني هاني اهو. يلا يلا دي كرات تلج دي ولا ايه؟ اوعى يا ميجا تتلمس اهو. الدم بتاعه ولا الساعه بتاعته قربت على الربع يعني هاني. ابيض اهو هوب هوب هوب. اوعى تيجي ناحيته. يلا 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 عايز اهرب منه. يلا يا جماعه الربع اهو الربع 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 الربع. حاجات بسيطة. أو عايزين مرعب. أنا خايف منه.
يلا يلا تاني يلا تاني يلا تاني يلا تاني اهو اخر حاجه يلا. اوه موتته موتته. عاش يا ميجا، الله اكبر عليك. اجري بسرعه اجري بسرعه يا ميجا بسرعتك اللذيذه. ايه ده، ده اتاخد مني السرعه والبندقيه. ايه ده، هو انت لسه نايم يا عم انت؟ يا نهار ابيض، ده بيجري ورايا الراجل عجوز، بيجري ورايا بالعكاز بتاعه. اجري يا ميجا والنبي يا رب يا رب ما يتمسك يا ميجا. يلا يلا هانت، قربنا اهو قربنا. ايوه ايوه. ايه ده، في سهم احمر والراجل لسه ورايا. اه ده بيقول لي عوم ونط في المايه بسرعه، نط بسرعه وهو مش هيجي وراك. ايه ايه يا جماعه، علاوي لا الماب غريب، بس ما وقعناش ولا مره. الله اكبر عليك يا بيجا يا لذيذ. هنروح فين تاني؟ طيب نطلع بس على الشط كده ونشوف بقى دي دايره على ايه. وانا قدامي كده صخور وحاجه غريبه. اه ده انا المفروض انوت نوت يا ميجا. ايه ده، اوعى تقع، ربنا يستر. اه يا لهوي الحمد لله. نروح فين تاني نروح فين تاني؟ اه دي على شبه السلالم، دي هتطلعنا لفوق. طلعنا ايه ده، مخرج الهروب؟ طب ايه ده، دي صغيره ليه كده؟ طب ايه، طب ايه ده، ده انا نطيت فوق ازاي؟ ايه ده، ده انا كسبت ميجا فوق. ما تنساش تدوسوا اشتراك وتفعلوا زر الجرس عشان يوصل لكم كل جديد، وكمان تدوسوا لايك وشير عشان الفيديوهات توصل لكل اصحابكم.